Digital معناها page Facebook، مش community manager معناها شاد page Facebook، مش عندك compte Twitter حليته في 2014 وما خدمتش فيه جمله، ما عملتش فيه حتى partage وما كانش عندك فيه حتى هكا جبت منه وتعلمت منه les informations et tout، معناها انت راك موجود على تويتر. Chaîne YouTube ولا انستغرام ولا اللي هو خاطر فيه des selfies et tout، هذا كله يعني حاجه، وانك تخدم بهم وتكون، انا ما نعرفش، تكون présenter ولا تحكي على marque ولا une entreprise، حاجة اخرى جمله. Donc عندنا normalement كريم يبدا، ما هو apparemment. Voilà، هوني باش نحكيو على ال community manager. شكون فيكم سمع بها ال métier هذيا توا في تونس؟ نسمع بها برشا وديما. سامحني، على فكرة شوية معناها à l'aise، اللي عنده حاجة هكا intervention، حاجة عنده expérience صارت له في الخدمه، في اي حاجه، مرحبا بيه ونتناقشوا حتى مع ال formation. اي. Concernant community manager، نسمع بها برشا وديما نلقى des offres d'emploi community manager، community manager. ما جبناش برشا معناها community manager. اللي فكرة عليها، فكرة عليها يمكن تكون تعطيك في البداية français ولا تاخذوا les pages sociaux تاع الشركات باش تخدم عليهم. هذيك هي لما يطلبوا surtout في الدبلوم نتاعهم tout ce qui est marketing بصفة عامه، يطلبوا community manager. شنو هذه هي معناها؟ انت حسب رايك ال community manager pour une marque معناها ولا société شنو يعمل؟ يجمع الصورة نتاعها. Oui. شنو الصورة؟ Voilà. ميرسي يا زنبونا. Voilà، انا قبل j'ai sauté oui très importante. لا لا، يا جماعه، التفاصيل très.